الدروب شادو هروح اكتب كلمه دروب شادو في السيرش بتاع قائمه افكت. هروح على قائمه افكت برضو واكتب DROB، هتلاقي كلمه دروب شادو، اسحبها حطها على الفيديو بتاعك اللي انت حابه. ظهر لك اهو دروب شادو في الافكت كنترول فوق. الاوباستي بتاعه دي الشفافيه بتاعت الظل، عايزها 50% او اكتر او اقل براحتك، نخليها مثلا 100 عشان يبان معانا. في الدايركشن هنا لو الزاويه بتاعتي صفر هيبقى باصص لفوق الدروب شادو. لو تاخدوا بالكم في ظل اسود فوق، لو عملته 180 هينزل تحت، شايفين في حته سودة هنا ظهرت من تحت. لو عملتها 270 هيظهر من الناحيه الشمال. فانت افضل ظبط في الزاويه بتاعتك لحد ما تشوف الدروب شادو بتاعك عايزه يبقى في انهي ناحيه بالظبط. بعد كده الديستانس دي المسافه اللي تبقى بينه وبين العنصر بتاعك، حاول ما تخليهاش كبيره. الدروب شادو لما بيبعد عن العنصر ما بيبقاش حلو قوي. انا اخليها هنا مثلا 5 او ممكن نخليها 10 مثلا. بعد كده السوفتنس اللي هي النعومه بتاعته. الدروب شادو ما بيبقاش حاد او ما بيبقاش شارب، لازم يبقى سوفتنس وناعم او يبدا يتمسح لحد ما يدخل في الخلفيه. يعني ده انا السوفتنس احاول اعليه على قد ما فبص بقي نعومه هنا، فبقي شكله احلى وافضل واشيك. لو الفيديو عجبكم مستني رايكم في التعليقات، وما تنسوش اللايك عشان بيساعد في انتشار الفيديو.